انت سمعته لعبده عم يحكي الحكي بالحمام ولك ابو دربالة؟ ايه. انت سمعته عم يحكي هيك ولا؟ لا لا لا، ما سمعته، ما سمعته. ليش الكذب؟ الكذب حرام عقيد. لكن منين جايبين هالحكي انت وياه ولا؟ هو عم يحكي للناس هيك عقيد. هو عم يحكي ايه؟ عقيد انا حلفت لك. مين هو اللي عم يحكي ولا؟ لك احكي احسن ما طربق الكشه كلها فوق راسك انت وياه. ولك احكوا. من ابو غالب عقيد، من ابو غالب. من مين؟ الله وكيلك من ابو غالب. يا ابو غالب اندسله. ولك هالكلب ما بيغير عادته، ما بيغيرها، ما بيغيرها. وشو له مصلحة ابو غالب يحكي هيك حكي؟ ولك جاوب ولا جاوب. ما بعرف، ما بعرف عقيد، الله وكيلك. بس حكى لنا هذا الحكي بالحمام بجواري. الله وكيلك عقيد، الله وكيلك. عبدو، لا حول ولا قوة إلا بالله. روحوا الحقوا لعبدو، شوفوا وين راح، عوام على السرير. وانت وياه ولا؟ إذا بسمعكم تاني مرة عم تحكوا شيء على لساني أو على لسان حدا غيري من أهل الحارة، بدي انسلكم جناحاتكم نسل، فهمتوا ولا لا؟ فهمنا عقيد، فهمنا. يلا طيروا من خلقتي انتوا الاثنين. لعنة الله عليكم. ولك يا واطي يا خسيس، ولك يا واطي يا كلب يا صرماية، انت يا صرماية، ولك اخرب انت تفوت علينا يا نص نص. ولك ريكو ريكو خبطوه خبطوه. انا نرد ويا ها؟ جايين تحامونا لك وزويز. ونحامي له منكسر اكبر راس بحارتكم ولا؟ عملوا له الاكل 6 شهور برات الحارة. لك ما فشرتوا لك؟ حق يا عقيد الحق، الشباب علقوا مع حارة ابو النار. معتز، كلكم ابو الحكم. سيدي رجال حارة الضبع فاتوا على حارة أبو النار. ليش فاتوا عليهم؟ سيدي قال هاجمين عليهم. بقى شو نعمل نحن؟ مثل العادة اتركهم يفوتوا وفشوا خلقهم ببعض، بعدين نحن بيجي دورنا. ايه أمرك سيدي. معناها شغلة كبيرة صايرة بيناتهم. ضب شبريتك ابو النار، انا مالي جاي خاني. مو العقيد ابو شهاب يلي بينسى المعروف وبينسى الايد اللي انمدت له هو واهل حارته، بس بنفس الوقت مو العقيد ابو شهاب يلي بيقبل حدا من اهل حارته ينهان وهو واقف عم يتفرج من اي مخلوق يخلق. وفهمك كفاية ابو النار. سلام. يلا يا رجال.